وبس كنت حابة أرحب بالجميع وأقول لكم أهلا وسهلا. إحنا هذا خامس لقاء لنا بفيروسات فكرية، وبالعادة أنا بساعد منير شوية بالتيسير. هو منير بيقوم بكل إشي بس أنا بساعده شوي. في بآخر لقاءات كنا عم نحاول نحكي إنه نذكر حالنا لما نشارك تجربتنا، نحاول تكون قصصنا هي حاضرة معنا. تفضل منير. اوكي. بدي ابدا، يعني اللي بدي اعمله احكي 3 قصص وبعدين خذوا احكوا اللي بدكم اياه. القصه الاولى سنه 1965 السود في امريكا اخذوا حق التصويت بالزور. رئيس جونسون اضطر يمضي لانه كان في الستينات حركه شبابيه عاليه وكذا والى اخره، فقبلوا. بس ضل عدد كبير من البيض مش عباله هذا الكلام يصير. فشو صار؟ سنه 68 واحد من جامعه بيركلي عمل دراسات وبرهن فيها انه جينيا انه السود اقل، والشيء اللي يعني الغريب انه لما طلع دراسته مين اللي طبع له اياها؟ هارفارد. فلاحظوا كيف الاكاديميا اجت تدافع عن التخلف وتبرهن علميا انه هم يعني مش عاطلين انه عشان هيك، بس علميا انه السود ادنى من البيض في الذكاء، وانبروا حتى يدافعوا عن انه الجنس الابيض هو الارقى. هلا شو اللي استعملوه؟ طبعا استعملوا ذكاء، الاي كيو. الذكاء طبعا زي العاده يا بده يطلع من فرنسا يا بده يطلع من بريطانيا يا بده يطلع من امريكا، بس كثير مرات اللي بيطلع في فرنسا وامريكا بريطانيا بضخموه في امريكا. فهذا هو، لاحظوا يعني قصه انا في رايي كثير كثير هامه، انه كيف لما يقيسوا الذكاء بصير اداه في يد عاده اللي متسلطين. هلا هذه الشغله. قصه ثانيه بجوز حكيتها للبعض. سنه 2005 كنت انا في مركز دراسات الشرق الاوسط. رئيس هارفارد اسمه لورنس سامرز حكى محاضره، والمحاضره كانت انه يعني الفكره الرئيسيه اللي كانت فيها انه النساء بالذكاء خاصه في العلوم الرياضيات ادنى من الرجال. والبرهان اللي اعطاه عدد النساء اللي بيعلموا في الجامعات رياضيات وعلوم. فهذه كانت يعني طريقته للبرهنه انه هدول اقل. وطبعا صار يحط ارقام الميديان، وهذا يعني برضه استعمل العلم والرياضيات حتى يبرهن نقطه يعني فكرته انه النساء ادنى من الرجال. سوري. فانا كنت هناك يعني في الجامعه، فبعثت له رساله قلت له انت كاكاديمي واضح بتشوفش خارج اسوار الجامعه، خارج اسوار الاكاديميه. وبعثت له قلت له انا كتبت عن امي في هارفارد نفسها، في مجله هارفارد، انه امي بتعرف رياضيات بطريقه لا انا ولا اي واحد بعلم رياضيات بيقدر يفهمها او يعمل زيها، لانه هذه رياضيات من نوع اخر في عالم اخر. ف يعني حكيت له هذا الكلام، وقلت له يعني شو الفكره يعني الرئيسيه، انه هي ذكائها
بيجمع ما بين عينيها وأصابعها ومخيلتها وجسم المرأة وقطعة القماش. هذا هو ذكائها. فهذا ذكاء بيختلف كليا عن الذكاء اللي هو عبارة عن أحادي في الرياضيات ولا في علوم ولا في إلى آخره. طبعا ما سمعتش منه. فهو على فكرة يعني معروف عنه إنه يعني سنة 1991 كان هو في البنك الدولي رئيس قسم الاقتصاد. فشو كانت فكرته وهو في البنك الدولي؟ إنه في حل للطرفين، العالم الأول والعالم الثالث اللي كما سماهم. العالم الثالث محتاج مصاري، والعالم الأول يعني بحكي عن أمريكا، إنه في عندنا نفايات نووية كبيرة كثيرة، فإحنا نبعث لهم النفايات النووية ندفنها في أرضهم ونعطيهم مصاري، فهيك تطلع المجموعتين كسبانين. هذه الخلفية تبعه حتى صار رئيس جامعة هارفارد. يعني شوفوا قديش الأكاديمية مع مين وشو اللي بتعمله. القصة الثالثة عن الذكاء، سامعين أكيد في المالتيبل انتليجنسز، الذكاءات المتعددة. وهاورد جاردنر كان مكتبه مش كتير بعيد عن مكتبي. ففي 2000 مش عارف 2 أو 2003 رحت له على مكتبه، قلت له برضه بدي أحكيك عن شغلتين. واحد حكيت له برضه عن ذكاء أمي، إنه ذكاء أمي خلطة وكل التصنيفات تبعك تزبطش ولا واحدة لأنه خلطة. وأنا قلت له يعني في رأيي إنه إذا الذكاء ما كانش خلطة معناه بيكون الواحد زي اللي عقله هيك يعني محصور وعلى خط واحد، ذكاء يعني كثير محدود في في غناه. ف يعني 8 ولا 9 انواع اللي انت حاططها بتزبطش على امي. في نفس الوقت بعتبر انه هذا يعني عدم قدره الاكاديمي على رؤيه الحياه بهاي. وبرضه كمان اعطيته، قلت له زياده بعد بزيد لك شويه حلاوه على الموضوع، انه عندنا احنا في تاريخنا من قبل 1400 سنه في عندنا مقوله للامام علي اللي بيقول فيها قيمه كل امرئ ما يحسنه. ذكاء الانسان يرتبط فيما يحسنه. فصفن صفن صفن اللي عندي هلا حصه لازم اروح على حصتي. شكرا لقدومك. Thanks for coming. فانا احترت، ما عرفتش هو ما فهمش اللي حكيته او فهمه وخاف على نظريته او الله اعلم. لحد هلا ما بعرف شو اللي دار في دماغه. بس الشيء الوحيد الاكيد انه يا اما ما كانش يسمعني، ما بعرف، جزء كان عقله في الحصه، الله اعلم. بس اللي بدي اقوله انه هالاشياء التي تقاس بالذكاء بشكل خاص ضروري انه نشفى منهم. فيروس الذكاء فيروس، وفيروس كل العالم مأمنين فيه وبيدفعوا مصاري مشان يعملوا الامتحانات، يا اما بيحكوا عن الشخص انه هو ذكي جدا او انه غبي او اللي هو. فانا بقول انه شفائنا من هيك مقاييس ومن هيك كلمات ومن هيك ادراكات على المدى العميق والطويل كثير اهم من حتى كورونا. كورونا بالاخر عارفين انها مصيبه وعمل كل العالم بيحاول وفيش حدا بيفتخر في الثاني انا عندي الكورونا تبعي اكبر من عندك. بس فيروس الذكاء نفتخر
انا الفيروس تبعي اكبر من الفيروس تبعك. ف يعني هي الفكره انه اول تخريب بالعصر الحالي كان هو تخريب العقل. الفيروسات اللي مجمعه في عقولنا كميه هائله، وضروري نعيد المضبوط يعني اللي بنحكيه. في شغله برضه اجت على بالي وبوقف. في قول للنبي: لا فضل لعربيا على اعجمي الا بالتقوى. انا بقول بالنسبه للذكاء: لا فضل لذكي على اخر الا بقربه من العافيه. يعني يصير مقياسنا للذكاء زي في الدين التقوى للعافيه. قديش الانسان قريب في حياته للعافيه بكون اذكى. يعني ذكاء نقيسه على طريق العافيه بس مش في ارقام. بس واقف هلا هون. هلا زي ما بنقول دائما فيش حدا بيحكي الا بيحكي رايه، وبيحكي خبرته، وبيحكي اجتهاده. فمهم كثير انه زي ما بنقول يعني انا القناعه العليا عندي كل انسان مصدر معنى. فدائما تذكروا هذه. ولما يكون الانسان مصدر معنى معناه مش لازم يخاف اذا كان او يفكر معقول يعني اللي بدي احكيه. ما دام ان هذا قناعتك او قناعتك احكوها بكل طلاقه. وزي ما قلنا ما فيش هون شيء اسمه صح وغلط، لكن في قصص وقناعات. فبنحكي قصصنا وقناعاتنا بدون اي مقاييس وبدون اي خوف. وفي رايي هذه الحمايه الكبرى لما نعرف انه احنا نستطيع ان نعطي المعنى الذي يتوافق مع خبرتنا. يعطيك العافية أستاذي. اهلا. يعني تعقيبا على كلامك، أنا بشوف إنه يعني هذا موضوع صار لي زمان بفكر فيه، إنه جد إحنا واقفين بتعليبات يعني بتعريفات هيك معلبة وجاهزة. في عنا تعريف جاهز للفشل، تعريف جاهز للنجاح، تعريف جاهز لكل إشي، يعني للكتابة المقبولة، للكتابة اللي مش مقبولة، حتى للأغاني المقبولة والأغاني اللي مش مقبولة. وكثير في أشياء، في أشياء زي كأنه في أشياء عالمية، أو أنا بفكر أو موضة السنة، بعرفش شو هي، بس إنه المهم يعني إنه إذا أنت بتكون أنت تمام ما دامك أنت ماشي بهذا الاتجاه. وبشوف إنه في ناس جد بضلهم عالقين بهذا الإشي لسنين طويلة يعني، وممكن حتى لحتى يموتوا وهم متأكدين إنه في تعريف محدد لكل الأشياء. بس بشوف كمان إنه فكرة الوعي بإنه أنت تكون فكرة إنه أنت توصل لمرحلة إنه أنت تعرف إنه أنت اللي بتقدر لحالك توجد المعنى لكل الأشياء. بمعنى أنت بتقدر توجد المعنى لنجاحك، وتفكر إنه هاي تجربة. مثلا أنا يعني أنا لسنين ولهلا يعني بفكر إنه عندي تعريف معين للنجاح، والتعريف معين للنجاح صح أنا رافضه، يعني ما ياخده من المدرسة، وجد إنه يعني واصلة هلا لمرحلة إنه أنا رافضته. بس بالعادة لما بصير موقف وبحسش إنه أنا عملت الإشي فيه على أتم وجه، بحس إنه أنا بوقع بهاي الدائرة، بصير في صراع اللي بيحكي لي إنه هاي تجربة، وصراع اللي بيحكي لي إنه لا هذا إشي يعني هذا فشل يعني. بس يعني عم بحاول أروح لكل إشي هلا اسمه تجربة يعني. حلو. هلا والله قضية الذكاء كانت يعني شخصيا كانت مستعصية شوي عندي. كنت أحس يعني نقول شخصيا كانت يعني أحس إنه أنا مش ذكية. يعني نقول تمام هلا كوعي إنه إحنا عرفنا إنه في أنواع للذكاء
وايش طبيعته، خلينا نقول من ناحيه هيك بعيده. بس من انا وصغيره كنت احس حالي انه مش ذكيه، وما بعرف هل هي المدرسه اعطتني هذا الشعور، كون انه انا يعني بين قوسين ما كنتش من البنات الشاطرين بس انه بتطلع انه يعني هي جزء منه اعطوك هذا الشعور انك انت مش جيده، انت مش ذكيه، انت ما بتقدريش تعملي، مع انه شخصيا كنت احس انه في عن جد في عندي اشياء كثيره بس فيش حدا بيطلع عليها. هلا يعني حتى اللي على كبر اللي هذا نقول الشيطان الصغير بيجي بيقول لك انت مش ذكيه يعني فهي مرات فعلا بتصير اشكاليه. مع انه لما الواحد عن جد يطلع يعني ايش المعاني للذكاء، بحس انها جدا كثير كبيره وما لهاش علاقه يعني بكونه انك انت عملتي الاشي التقييمي للعام ولا لا، يعني قديش انت على فكره، يعني قديش انت بتنجزي بحالك. ما بعرف يعني بدي اضيفك اشي كمان شوي شخصي. تعلمت لغة تانية وكان تطوري باللغة كتير أضعف من مستوى المجموعة، فكتير هيك دخلت بإحباط، وإنه يعني تطور كتير قليل، يعني مش قادرة إنه أكون زي المجموعة الموجودة. بعدين هيك قعدت هيك مع حالي إنه مش ضروري إنه أنا أتطور زيهم، يعني بالنهاية إذا أنا تطورت إشي بسيط جدا حتى لو إشي صغير خلص أنا بمشي، يعني خلص المهم إنه أنا أمشي، مش ضروري أنا أكون بالسرعة اللي هم بيمشوا فيها. ما بعرف بجوز هذا كمان اللي بيجي مرات إن كان إحنا كشباب أو حتى يعني ككبار، إنه إحنا لازم نكون شو متوقع من المجتمع إحنا نعمله حتى لو كان هو على طاقتنا وعلى نفسيتنا. ف يعني بس يعني هذا اللي أضيفه، وشكرا كثير. شكرا لك. بدي أحكي عن اختبارات الاي كيو والذكاء. هاي اللي بعرفه للأسف طبعا إنه هاي في شركات بتعمل تقييم ذكاء. يعني كيف في شركات نظافة، في شركات تسويق، وفي شركات ديليفري، وفي للأسف شركات تعمل نماذج تقييم ذكاء. وهذا مأساة المدارس الخاصة بتتعامل مع هاي الشغلات. يعني أنا بعرف كثير طلاب كانوا مدارس ونقلوا على مدارس خاصة، ولازم اجبروا يقيموا تقييم هذا اختبارات الذكاء، واحبطوا انه جاب عنه واطي وعالي باختبارات الذكاء. يعني كيف بتقيم ولد بتعلم تحكي له والله انت يعني ذكائك واطي وعالي؟ بحسه لاعب بالعقول، ما بعرف، بحسه بزنس، بحسه تسويق. يعني اختبارات بيضحكوا فيها على الناس، ما بعرف. وانا بديش احكي عن تجربه التعليم، انا كل يوم كتابين 3، يعني انا مش عارف كيف مراحل التعليم اللي قضناها يعني وصلتنا لوين، والله مش عارف يعني وصلت لي مرحله. طبعا انا كل يوم بتعلم، كل يوم بقرا كتب، كل يوم بكتسب خبرات. بس حبيت احكي عن اي كيو هذا بالذات. شكرا. انا رسبت بالرياضيات 3 مرات، عدت التوجيه 3 مرات من وراء الرياضيات، فعشان هيك قلت لك تاخذها بطريقه شخصيه. ف... فكانت الفكره انه كل اقراني بهذيك الفتره يعني تقدموا علي ب3 سنوات، يعني صاروا سنه ثالثه جامعه وانا حضرت لسه عم بعيد رياضيات. انا بجوز حكيت القصه هاي قبل هيك بمجاوره، وكان المضحك انه يعني صرت حتى لما امشي بالشارع ينادوني يا فاشل، يعني هيك حتى هذا كان السلام تبعي يعني. فاكتشفت يعني بعد فترات، يعني انا شخصيا لو يعني اؤمن بشيء واحد، انه كل الناس اذكياء، ولكن كل حدا يعني ذكائه زي ما انت تفضلت بالشيء اللي هو يمتلكه. فبعد 3 سنوات وكان كل استاذ رياضيات يجي يقول لي اكيد انت ناجح. طبعا دفعت خصوصي لزهقت في حياتي، اظن اهلي لهلا بيعايروني في هذا الموضوع عشان المصاري اللي دفعوها. بس اللي بدي اوصل لك اياه انه فعلا بعد 3 سنوات اخفقت 3 سنوات يعني بشكل شنيع، يعني فاشل من كل الطرق اللي ممكن تتخيلها. بعدين لما دخلت الجامعة لقيت حالي بمجال تماما مختلف، يعني بلشت اكتشف اكثر انا وين ميولي، وين موهبتي، وين رغباتي، وين كل هاي الامور. ففعلا لليوم اعطيني معادلة حسابية بسيطة اخفق تمام. يعني حتى بنتي لما تسألني عن معادلة رياضية بهرب،
بحاول اتخبى عشان ما انحطش بهذا الموقف. بس ولكن اكتشفت انه لا، في اشياء تانية فعلا انا اشعر بذكاء فيها، انا فعلا بستمتع اني عم بسويها وافعلها بذكاء. فبعدين عرفت انه كل حدا له تخصصه، كل حدا ذكي بالشيء اللي بتقنه، كل حدا ذكي بالشيء اللي بيمتلكه، لانه بس بضل انه نحن نكتشف وين نحن من كل هاي المعادله. فكانت هاي يعني اكيد بحب اشارككم فيها، يعني انه قديش ممكن، يعني كثير شغله دائما بتذكرها، جمله كثير مهمه، انك قد تتاخر ولكن لتسبق الجميع. يعني فاحيانا تتاخر، ولكن هاي الفتره بتكون انت عامل زي هيك السهم والقوس عشان تقدر تتقدم، لتكتشف وين الشيء اللي انت ذكي فيه، وين الشيء اللي انت تبدع فيه، فانت بتلاقي مجالك فيه. فانا بس حبيت اشارك هاي القصه اكيد، وشكرا لكم. انت يا نريمان. انا موجوده. الحقيقه المشاركه اللي شاركها مصطفى فكرتني بحاجه مهمه قوي لما كان بيشارك عن الشركات والعالم الكبير اللي شغال في السوق على موضوع الاي كيو ده. كمان لفت نظري لقد ايه دلوقتي بقى فيه مجال كامل اسمه صعوبات التعلم، وانه انا يوميا في الشغل اللي بشتغله انه بشتغل مع اهالي، فانه قد ايه يعني في الاخر احنا بنحاول نوفر طريقه تعلم مختلفه بين الاطفال، وانه الى حد ما لما بنحاول نشرح ان احنا بنعمل في المكان اللي بشتغل فيه انه بنحاول نعمل طريقه تعلم مختلفه، الناس بيقولوا لنا انتوا بيجوا لكم الاطفال اللي بيفشلوا في المدارس، انتوا بيجوا لكم الاطفال اللي عندهم صعوبات تعلم. بينما وكم الاهالي كمان اللي بيجوا لنا بكم من القلق انه انا ابني بيقول انه مش حابب المدرسه، يبقى هو عنده مشكله كبيره، انا مدرس هو مش قادر يقعد في الفصل، فالمدرسين بيقولوا لي انه لازم اروح بيه عند دكاتره كتير ومتخصصين كتير وسناتر كتير وادفع ثمن تشخيص وتست، يعني اختبارات علشان اشوف هو عنده انهي نوع من انواع صعوبات التعلم. اصبح ده مجال في سنترز، مراكز ودكاتره ومتخصصين واستشاريين وناس دارسه فعلا وناس مش دارسه وبتسترزق زي ما بنقول. وليله يعني وقلق عند الاهالي واحساس عند الاطفال بالنقص، ووصل لنا كمركز ان احنا بنشتغل مع الناس اللي اسمهم عندهم صعوبات التعلم. احنا بنشتغل مع اي حد، مع كل الناس، يعني بنشتغل مع اي حد عايز يجي يقعد معانا ونلعب سوا من الاخر ونبقى موجودين مع بعض يعني. فدي حاجه. وافتكرت كمان ازاي دايما عندنا في مصر دايما نقول على الناس نقول عليهم نبيه، وانه النبيه مختلف عن الذكي جدا. يعني كنت انا والفريق بنشتغل مع بعض من كام يوم كده قاعدين حتى بنفكر في حاجه، كان حد من يعني انا في الثانويه العامه جبت 99%، فكنت طول الوقت موصوفه باني ذكيه، وده طبعا لا يعني اي شيء زي ما احنا عارفين جدا. ودخلت كليه طب اسنان وبطلت اشتغل فيها بعد كده خالص، يعني اول ما خلصت الكليه ما اشتغلتش في اي حاجه من اللي انا درسته، وكنت المفروض ان انا موصوفه انه ذكيه بقى عشان بجيب درجات وكده. وبعدين كنا لسه فعلا بنتكلم من كام يوم مع الناس اصدقائي وبنتكلم انه في حد من الاطفال سالنا حاجه وهي معلومه في البيولوجي في الاحياء، وقفنا عندها، وقفنا انه احنا الاثنين اللي وقفنا عندها 2 خريجين كليه طب وجايبين ما بين 98% و 99%. سالنا طفل عن معلومه في الاحياء عمره 7 سنين ما عرفناش نجاوبها. قعدنا نفتكر ازاي ان كل الدراسه دي كانه كان في شخص تاني غيرنا خالص، غيري يعني شخص غيري هو اللي كان بيدرس وبيتعلم وبيعمل، وانه ازاي انا كنت مفصوله عن كل حواسي وعن كل ذاتي اثناء الدراسه سنين طويله، يعني 13 سنه مفصوله عن انا حاسه بايه وانا فاهمه ايه وانا ايه بيحصل في حياتي. وانه ده تغييب مع انه اتقال عليا ذكيه، بس انه كنت ذكيه مغيبه. بينما النباهه، يعني بتامل في انه كلمه نباهه لما نقول حد نبيه يعني حد مصحصح بالمصري كده، النبيه ده الشخص المصحصح الواعي الصاحي الحاضر في اللحظه. وده مختلف خالص عن التغييب اللي ممكن يتوصف بذكاء. بشوف ازاي عكسه فيه النباهه والصحصحه يعني. بس شكرا. ربيع، اين انت؟
لا هي قصة سريعة تذكرتها اللي هي على موضوع الاي كيو. هلا بالزمانات يعني دخلت بهذا الاختبار وطبعا طلعت غبي بالاختبار حسب تقييمهم، فرحت دربت مخي على نوعية الأسئلة الاي كيو، وبعد شهر رجعت عملت الامتحان، ضحكت على الامتحان وتحولت لواحد ذكي بشهر، من واحد غبي لواحد ذكي، عشان بس اورجيكم قديش تافه التقييم. انه اذا الواحد بتدرب على طريقة الأسئلة ممكن نتدرب كيف نجاوب، نصير بين قوسين اذكياء بالنسبه لهم. يعني في كل الكتب القديمه اللي قريتها في العربي ما بتذكر ولا واحد منهم استعمل كلمه ذكاء، فيعني واضح انها كلمه يعني مصنعه. كيف ما نطلع، يعني مثلا انا شخصيا بلاقي احلى كلمه او عباره بالنسبه لهذا الموضوع: قيمه المرء ما يحسنه. وقديش مهم لما نتعامل مع بعض، لما نتعامل مع الصغار، يقول لك انا مش شاطر ولا كذا، ولا قل له يعني شو الشيء اللي بتعمله من قلبك، خلينا نبني على هذا الكلام، بتغير كل الوضع. يعني لانه هذه يعني عن جد فيروسات العقل، هذا كان السلاح الاقوى في يد الاوروبيين اللي من خلاله سيطروا بسهوله. وزي ما قال جرامشي انه الهيمنه مبنيه على شغلتين: هيمنه الغرب يعني طبعا المتسلطين يعني فيه، انه هم اعلى مستوى في الناحيه الذهنيه والاخلاقيه. في الناحيه الذهنيه والاخلاقيه هذه بالنسبه لجرامشي، انه بنوا هيمنتهم على هذا الكلام. هلا الخوف كان مش انه هم بنوه عليه، بس احنا صدقنا وصرنا نقول امتى بدنا نلحق في الغرب. اللحاق، شوف يعني هذه قضيه حلوه خاصه مع الصغار، مع الشباب، نضل نسال ماذا تحسن بكل معاني يحسن. كلمه صغيره بس انا في رايي هي اللقاح لفيروس الذكاء والتقييم وكل هالشله الفيروسات الوسخه. أنا حابة أحكي إشي لما نريمان حكت على كلمة نباهة. قبل 3 سنين لما صح لي هيك أشتغل المشروع بالمنطقة البادية الشرقية بالأردن، قابلت مجموعة من البدو اللي عايشين هناك، وكان واحدة من الأشياء اللي كان لازم كتير أنتبه لها الكلمات اللي بدي أستخدمها لما بدي أكتب النص أعرف عن حياة البدو في المنطقة. فكانت واحدة من الكلمات يعني كان يحكوا لي عليها إنه ما أحكي ذكاء البدوي، أحكي نباهة البدوي. وهي فيها إنه قديش فيها إنه ارتباط كتير بمحيطه وطبيعته والحياة، قراءته للنجوم، السماء والقمر، معرفته للصحراء أو المكان اللي هو عايش فيه، تنبهوا وين في أماكن خطر، قد إيه هن بديش مع بعض. فكانت هي الكلمة اللي وقتها بالضبط طلبوا مني أستخدمها، ما أستخدم كلمة ذكية هي نباهة البدوي. فكانت هاي وقتها من الكلمات اللي بتذكر علقت معي، وقديش أهمية الكلمات بالنسبة لهم كانت لما بدي أحكي أو عن حياتهم، تجربة حياة البدو. أنا كنت بدي أعلق على منير لما أنت حكيت بالكتب العربية القديمة ما في ذكر لكلمة ذكاء، بس أنا بحس إنه في ذكر لكلمة تانية اللي هي فطنة أو فطن. وأنا تذكرتها لما نريمان كانت تحكي، لأني أنا كمان بحس كلمة الفطنة كتير إلها دخل قد ايه بنقدر إحنا نلاحظ الأشياء حولنا، قد ايه بنقدر يعني يكون عندنا قدرة على التأمل، وهاي القدرة على التأمل هي اللي عمالها بتجيب لنا الذكاء يعني على التعبير الحالي. بس كمان هي بتكمل على اللي بتقوليه انت يا ريف. طيب انا بدي احكي شغلتين.
الأولى لما كانت يعني لما حكينا عن موضوع الكلمة فكرت إنه بالعربي كنا زمان نستخدم عن ذكاء كلمة مثل مكر، ومكر مش كلمة كويسة، يعني ما حدا بيقدر يقول عن حاله مكار. وفكرت كمان مرة كنت يعني أنا وصغير جربت أعمل هذا في امتحان الذكاء أو أبصر إيش اسمه، وما نجحت، يمكن لأنه كان بالإنجليزي كمان فكان صعب، وبعدين يعني أو ما جبت علامة منيحة، وبعدين فكرت إنه طيب تمام عشت نسيت الموضوع. وهلا وأنتوا عم تحكوا بفكر إنه أنا عشت طول حياتي ما بتذكر إنه بيوم من الأيام حدا سألني بموضوع عم لقيت إني مضطر أتذكر المتتاليات، او اتذكر مثلا كيف الدائره فيها مربعات وين شو الشكل اللي بيشبههم. بعدين بعرفش يعني ما فهمت هدول الاسئله على اي اساس بيجوا اصلا او كيف بنحطوا اصلا ليقيموا. انا يعني انا معلش بس دماغي بتفكر بشكل بحاول يعني بين كل الحاجات اللي انت قلتوها فبحاول اربط كذا حاجه مع بعض، فمعلش لو الكلام هيطلع متلخبط شويه. لكن حضرتك يا استاذه لما ذكرت كلمه الاكاديميا، واعتقد ومع مفهوم الاكاديميا عن الذكاء كمان، واعتقد ده فخ كبير، واعتقد زي ما هبه قالت انه ساعات كتير قوي بنبقى مش متخيلين ان احنا وقعنا في الفخ. وانا برضو حاسه انه انا وقعت في الفخ لما كنت حبيت انه كنت مفكره يعني ان انا لو هدرس ماجستير وهاجي ادرس ماجستير هنا هبقى زي ما بنقول بالمصري يعني بريمو في المجال اللي انا عايزه امتهن فيه. وبعدين ودي حاجه غريبه جدا لانه انا كل دراساتي ليها علاقه بالمجال الهيومانيتاريان او البيس بيلدينج. فلما جيت هنا فلقيت الذكاء بقى اتقولب في شكل البروفيشناليزيشن. انت عايزه تعرفي ايه علشان تعرفي تشتغلي، مش انت عايزه تعرفي ايه يعني عايزه تعرفي ايه عشان السالري يكبر، عايزه تعرفي ايه. مع انه احنا بنتكلم في مجال يعني في علوم انسانيه ومجال انساني، فالافضل انه انا اكون بعرف ازاي اتواصل مع الناس. فمش طبيعي خالص لما اجي اتكلم انه هنزل مثلا، يعني من ضمن الحاجات طبعا هنا في امريكا بيعشقوا الكلام عن الريفيوجي كامبس كانه حاجه في اخر البحار يعني. فلما بنيجي نتكلم على الريفيوجي كامبس، ازاي هعمل تقييم، ازاي هعمل بروجكت ديزاين، ازاي هعمل ستاتا وداتا، وكانه الناس اللي احنا بنقابلهم دي ارقام. ولما نيجي نتكلم على انه ازاي ايه اللغه اللي هنتكلم بيها مع الناس، وازاي هنسمع الناس، والوقت اللي هنقضيه مع الناس، بيتقال ان احنا بوهيميين. فانا شايفه انه الذكاء كمان بالعناصر اللي موجوده دلوقتي في العالم يعني اترجم للبروفيشناليزيشن، واعتقد ده فخ اكبر بنقع فيه. انا بس حبيت اضيف حاجتين، حاجه هي قصه شخصيه هحكيها، تاني حاجه واول حاجه هي تعليق على استخدام كلمه الذكاء او المقياس كمسطره واحده في العالم كله من باب هيمنه وسيطره الغرب. بس تعليقا على النقطه دي يا استاذ منير، انا شايفه ان هم اصلا وقعوا في الفخ، والحمد لله جت هدير قالت الاحسن مثال انا شفته خصوصا من الشغل في المجال التنموي. دي اكتر حاجه الواحد بيشوفها، انه بقت الناس مهووسه بالبروسيس اكتر ما مهووسين بالنتائج وفعاليه البروسيس نفسها. فاحنا مهووسين ببيروقراطيه، ومهووسين بان احنا نمشي على عمليه ممنهجه بشكل مثبت مكرره في حاجات مختلفه، بغض النظر عن نوعيه وكواليتي المنتج اللي طالع لنا في الاخر من العمليه دي. وده في حد ذاته من وجهه نظري المتواضعه غباء، لو يصح ان انا اسميه كده يعني الناس ما بقتش بتعمل الحاجه عشان هي مستنيه نتيجه، على قد ما هم فاهمين ان هو ده الصح وبيعمموا ده كمان. ده بوجهه نظري الشخصيه. وفي نفس الوقت بس يعني تعليقا على المصطفى قاله استخدام شركات للاي كيو للتعيين وكده، من حسن الحاجة يعني من الحاجات الحسنه الوحيده اللي بتحصل حوالينا حاليا في العالم هو حاجه اسمها hiring for skills، وانه التعيين بناء على المهارات اللي موجوده عند الفرد، بغض النظر عن استخدام كلمه المهارات. بس حاليا بقى في بعد نوعا ما،
توجه للبعد نوعا ما عن التقيد بالمعايير اللي بالورقه والقلم زي ما بيقولوا، اللي هي نتيجه امتحان كذا، لانه هو بقى فيه توجه اكتر للمهارات الحياتيه ودورها الاعلى في سوق العمل. الشركات اللي بتعمل كده هي عاده الشركات اللي بيبقى البرفورمانس بتاعها احسن، او بتبقى بنسميهم ليدرز في المجالات بتاعتهم. بالنسبه لقصتي الشخصيه بقى، فهي للاسف قصه شويه حزينه صغيره، بس بالنسبه لي هي قريبه جدا من اللي بنسمعه. انا طول عمري والدي الله يرحمه ووالدتي كانوا الف ب امتحان، فنتيجه الامتحان هي الفيصل ان اولادهم اتعلموا واولادهم ذاكروا، واحنا كنا عامه عيله موصوفه انها سيف سايد. انا شايفه ان القياس ده خلاني، انا كنت بتوصف زمان زي ما نريمان كانت بتقول ان انا كنت نبيهه وان انا لماحه، فانا كنت بربط ده بالشغل القليل علشان اتحايل على الامتحانات، فكنت بني ادمه اكتر ما يقال عني ان انا ابعد ما يكون عن الهارد وورك. انا ممكن الف يعني اخلص الامتحان وحاجه الامتحان واخش واجيب الجريد. يعني زي ما في ثيوري تعليم اللي هي البنك، يعني احنا بنخش بنودع المعلومات ونطلعها وخلصت، مفيش اي ترانزيشن حصلت غير كده. وده فعلا اللي حصل معايا للاسف الشديد. وقعدت كده كنت في الاول في تعليم مصري، بعدين كنت تعليم بريطاني، وبعدين دخلت الجامعه بنفس ذات العقليه وهي getting the best with the least effort. والنهارده ليه بضحك؟ لانه انا اولا ما كنتش يعني الحمد لله ان انا عرفت عن السيشن بتاعتنا، بس احنا كان عندي خناقه ما بيني وما بين صحابي انه حد حط صوره لينا في احدى المحاضرات في الجامعه، عشان احنا بقالنا الدفعه بقالها 10 سنين متخرجه، فحد حط الصوره دي في الجامعه واحنا بنصارع عشان نفتكر الماده والمعيده اللي واقفه والكونتنت. احنا مش فاكرين لا الماده ولا المحاضره ولا كنا بندرس ايه ولا فاكرين اي حاجه. فلو استخدام المسطره دي وده من زمان خلاني قضيت من وانا صغيره لحد ال10 سنين اللي فاتوا اللي هم الجامعه وكل حاجه بنفس العقليه دي، بقيس الناس بنفس المعيار بنفس المسطره، بقيسهم بمسطره اتحطت عليا مش بتاعتي، وخدت وقت طويل ان انا unlearn منها واشوف ان انا في معايير تانية محتاجه اتعلمها. فلو كل واحد فينا يعني بالذات يعني الكلام لاولاد اختك اللي موجودين دلوقتي، يعني 10-20 سنه قدام هيبصوا على الكلاس، الناس اللي موجوده في الكلاس، وهيشوفوا ناس كانوا ممكن بيجيبوا اقل درجات فاتحين بزنسز وناجحين، وهيشوفوا الناس اللي كانت بتجيب اعلى جريدز متخبطين وهم مش عارفين هو احنا اتعلمنا فعلا مهارات ولا الدنيا مشيت بستر ربنا زي ما بيقولوا وعدينا وخلاص. في شيء قبل يومين او 3 ولما عم نحكي، وانا دائما بستعمل كلمه المناعه واهميه المناعه، فلما حاليا عم تقرا كتابات لابن سينا، فبتقول لي واحده من الاشياء اللي لقيتها في تعبير لقيته احلى من المناعه اللي هو الطبيعه الشافيه. انا يعني لما قالت لي اياها راسي لف، قلت يعني معقول عم بستعمل المناعه وعندنا هذا التعبير الجميل. بعدين حكت لي عن عده اشياء اللي كتبها بالعلاقه للاوبئه ابن سينا. يعني مثلا واحد منهم اللي بيقول في زمن الاوبئه تحضر الحكمه، يعني اللقاح او الشفاء الدواء بيجي من الحكمه. برضه قال في زمن الاوبئه اهتم بجسمك، في زمن الاوبئه تحتاج لهواء نظيف. كل هذه الاشياء هذا حكاها قبل 1000 سنه، اللي الهواء كان كثير انظف من هلا، وكان الاكل والجسم يعني مش ملوث زي ما هو هلا. وقتها انا فكرت في شيء وحابب يعني اعرضه عليكم، انه شو رايكم نبدا نجمع كلمات مش بس عربيه، وانما كلمات من ثقافات موجوده في العالم العربي حاليا بس مغيبه،
واكيد فيها حكمه عاليه، زي النوبيين مثلا، زي الامازيغ الامازيغ زي السريان والاراميين والسابقه، يعني كل هدول الحضارات اكيد فيها اشياء غنيه جدا وجميله جدا. وانا في رايي اذا بدينا نجمع ونحكي قصصنا في العلاقه معهم، زي ما انا حكيت مثلا قصتي مع المناعه، وانا كل فكري انه هذه المناعه يعني كلمه رائعه جدا جدا، لحد ما ابن سينا من خلال لما ذكرني انت فين وانا فين. يعني لا والله كلمه الطبيعه الشافيه اذا الواحد فكر فيها، يعني من وقت ما حكت لي لما لحد الان وبتضل تجي على بالي، واشوف هالجمال والغنى والحكمه وايضا جمال التعبير. مناعه مانع، بدي امنع، بينما الطبيعه الشافيه. فيعني اذا كان هذه الفكره اللي منكم يعني حابب هذه الفكره، يبدا يفكر في لغته اذا كانت غير العربيه يعني الاصليه تبعه، او من اللغات العربيه، او من اي لغه اللي هو اليف فيها. اذا بلاقي كلمه من هذا النوع اللي ممكن نستبدل كلمات حاليا، يعني هلا ذكر اكثر من كلمه بالنسبه للذكاء، ونعاود نكون خلينا نقول زي قاموس. بعرف اذا كان عمري حكيت لكم عن قاموس جاي من قمسه، وقمسه معناها باللغه العربيه غاص في اعماق البحار ثم خرج من جديد بشيء جديد. بقول القاموس معناه هو الغوص في أعماق الحياة، وبعد ما الواحد يعني يدخل فيها والآخره التنبه وكل هذه الأشياء اللي حكيتوها، ويطلع بكلمة جميلة، بيطلع بمعنى جميل، بيطلع بإدراك جميل. ف في رأيي حاليا هذه تحدي ومهمة كثير كثير، يعني مهمة في الوقت الحاضر عصر فيروس الكورونا، انه كمان في نفس الوقت نبدا نشتغل على حمايتنا، او بالاحرى الطبيعه الشافيه في اللغات العديده اللي موجوده عندنا، اللي نطرد منها الفيروسات الفكريه اللي اغلبها بيجي عن طريق اما كلمات او ايحاءات. يعني اللي بحب هذه الفكره زماننا يشتغل عليها، وبلكي بعد شهر نبدا نلملم بعض الكلمات هاي، بس بدها وقت. وبرضه اللي منكم ما قرأ كتب قديمه حلو مرات اذا على باله، زي مثلا ما لما هلا قرأت عم تقرأ لابن سينا، وزي انا مثلا قبل 23 لاول مره بقرأ كتاب قديم، وبديت في الجاحظ البيان والتبيين، يعني ثلث ارباعه واكثر من ثلث ارباعه ما فهمتش عن ايش بحكي، بس الشيء اللي فهمته بكفي، حتى لحاله العنوان بكفي. ففي عندنا خلينا نقول الطبيعه الشافيه بما فيها الكلمات الشافيه اللي تخلصنا وتشفينا من الكلمات الموضوعه. عايزه كنت برضو بما ان الموضوع ليه علاقه بالمعاني والحاجات، انا في معنى اكتشفته يعني كان مؤثر فيا الفتره اللي فاتت في حاجه ليها علاقه بفكره لما كنا نيجي نقعد نعمل ورك شوب او نعمل اي حاجه، فكانوا لازم يبقى في ميثاق ما بيننا، الرولز اللي هنحطها، القواعد بتاعه القعده اللي ما بيننا. فكانت الكلمات دي بحسها بعيده شويه، فقعدت اتامل في التراث هي الكلمات كانت عامله ازاي، الكلمه اللي ممكن تكون بتعبر لما الناس تقعد تتدارس مع بعضها يعني. فاكتشفت كلمه اداب.
وانه ولقيت ان الكلمه دي وقعها عليا فارق كتير جدا عن اي معاني تانية ممكن تكون مصمتة، وان هي بتخلق جوايا حاجه كده. فبدات استخدمها وانا بخطط مع الناس حاجات، فبدات كده احطها وبدات اقول مثلا طب دي اداب مع الاخرين ومع النفس، والناس بدا يطلع منهم معاني مختلفه جدا عن المعاني اللي كانت بتتحط واحنا بنقول رولز او بنقول قواعد او كده. ففعلا المعاني بتفرق، يعني ما كنتش متخيله بهذه الدرجه انه الكلمه يعني جميله. بس عندي حاجه ليها علاقه باللي احنا بنتكلم عنه، فكره الذكاء وفكره الاكاديميا والحاجات دي. انه انا من زمان ما كنتش هذه الشخصيه يعني، وما كنتش بهتم خالص بالدرجات والحاجات دي غير في الثانويه العامه، وطبعا جبت مجموعه ما دخلنيش طب، فدخلت كليه وانا مش مهتمه باي حاجه وكده ومش عارفه ايه. بس ففضلت بتعلم بشكل ذاتي، بشكل يعني يلمس قلبي جدا، وانا مش عارفه طول الوقت كنت شاكه في نفسي انا ان انا اللي بمشي الطريق ده مش طريق صح، وانه الاحسن انه زي ما بابا قال لي طالما ما عرفتيش تدخلي طب فانت تطلعي معيده بقى في الكليه بتاعتك. فاول سنه في الكليه طلعت بماده، فكان مصيبه في البيت وتعرضت فيها يعني كميه من الاذى غير طبيعيه، انه يعني بنتي فاشله بقى ومش عارفه ايه وكده. ففضلت طول الوقت انا البنت الفاشله اللي في البيت، وبتعلم تعلم ذاتي في حاجات تانية، وبشتغل في أنشطة تطوعية كتير، وكنت طول الوقت بيني وبين نفسي أنا شاكة في ده، إنه أنا بتعلم أصلا، وإنه أكيد أنا فاشلة، بس أنا مش عارفة أعمل حاجة تانية غير اللي أنا بعمله دلوقتي، مش قادرة أعمل غير كده. بعد شوية بشوية مؤخرا جدا يعني من سنة تقريبا بدأت أكتشف إنه أنا لما بدأت أصدق إن ده الحقيقي وإن هو ده اللي بيغذيني فعلا، ده بدأ يفرق حتى في نظرة أهلي ليا، بدأوا يقتنعوا بالشيء اللي أنا بعمله ده، وبدأوا يبقوا مؤمنين بيه. فده كان خلق عندي حاجة كده، إنه لأي مدى الناس دي أو يعني اللي خلق التعلم اللي مبني على الأرقام والترتيب التصاعدي والحاجات ده، هو أفسد علاقتي بنفسي وبذاتي قبل ما يفسد علاقتي مع الآخرين. وقد ايه انا قعدت وقت طويل جدا عشان اتحرر من المعنى ده، يعني من المعاني المفسده دي او الكلمات اللي بتفسد دي. وان كانت النقطه ان اكيد كل اللي دقته ده مش حاجه يعني مش شيء مش حقيقي، لا هو ده حقيقي فعلا. فبدا العالم كله الشفره بدات تتغير، واللي حواليا بداوا يصدقوا في ده كمان. وساعتها فعلا ما كانش فارق معايا يصدقوا وما يصدقوش، قد ما كان فارق معايا انه انا بدات اصدق نفسي انا. فده كان صعب جدا عن نفس اكتشافه، ولكن كان ممتع جدا ان حياتي ما راحتش هدر. يعني ال 14 10 سنين اللي فاتوا اللي كنت بيتقال فيها فاشله كل يوم الصبح وبالليل دي. بس بتيجي هنا بقى نقطه تانية، والا وهي فكره المفردات والمعاني اللي بقيت استخدمها. بقيت احس ان في ناس مش فاهماها، يعني بالذات لو انا كنت شغاله في التنميه اللي هو المفروض ان دي حاجه اقرب ما يكون للانسانيه. حتى لما بدات استخدم معانيه ومفردات اللي المفروض ان الناس دي تفهمها في السياق ده، يعني بدأوا يحسوا انه انت بتستهبلي، وبقى في ريزيستنس عالي جدا، واللي هو لا احنا مش عايزين الروح دي تكون موجوده، احنا عايزين ارقام واعداد وتارجت ومش عارفه ايه. هو لسه دي بقى الاشكاليه اللي انا واقفه فيها، ان هو ازاي الواحد يقدر ولا هو الواحد يكتفي بنفسه انه نجا بنفسه يعني، ولا ازاي الواحد يقدر يعبر، يعني يبقى يخلق الشفره، يعني يفك الشفره دي ما بينه وما بين الناس من كتر ما هو تشعب المعاني دي وبدأ يتعامل بيها، فيلاقي ان الناس لسه مش قادره تتحرر من ده. وبالذات ان حياتي بتقول لي انه الموضوع بياخد وقت يعني. بس لما انا صار لي مليون سنه بشتغل وشو اسمه ختيرت يعني السنه الماضيه اول سنه بروح ادفع الضريبه. طبعا كل حدا انه يعني معقول لهلا انت عمرك ما عملتي تصفيه ضريبيه وهيك، شو بعرفني يعني. مش انا عقد المدرسه بوقعوش الا ليجوا ينادوني بالعصايه اروح اوقعه. مش يعني هاي الشكليات مش كثير حسها مهمه. رحت على دائره الضريبه
طبعا حاطين إشارات إنه كل إشي كيف إيش بالضبط لازم الواحد يعمل. أقرأ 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 أقرأ، ما فهمتش ولا إشي. اللغة الاصطلاحات تاعت الدائرة الضريبية كانت كارثة، عن جد ما فهمت ولا إشي. يعني حتى مش فاهمة مين أنا. بالآخر شفق علي شاب صغير وأخذني عند صبية اللي هي مديرته، حسيت حالي أنا أمية وقعدت أخذوا هم كل الأوراق وصاروا يعبوا لي إياها. يعني شعرت بغباء فاحش، غباء يعني قاهر، إنه فبحكي لهم بقول لهم يعني إنه يعني هاي لغة الإنسان بيجي بقرأ ما بفهم إيش أنتوا بتحكوا. وأنا كتير حاسة يعني هيك زي كأنه انهنت أنا، إنه يعني بعلم كل الطلاب اللي بعلمهم مش قادرة أفهم شو قصدكم. هاي إشكالية كمان اللغة الاصطلاحية اللي الناس المتخصصة بتفترض إنه هي واضحة. يعني أنت كيف مش فاهمة بس، واللي بتمتنع بمعناها عنا. بعرف ذكرتني بهاي القصة، وذكرتني منير بالورشة اللي من زمان عملناها على إعادة استخدام الحواس كمان. كل المواضيع اللي عم تحكوا فيها وقصة الكورونا وكيف أنا بديت أحكي إنه أنا مش حابة إشي بهالكورونا ولا قادرة أشوف أي جانب إيجابي فيها. أكتر إشي بخاف منه الأولاد الصغار اللي هلأ عم بتعلموا ما يقربوا على حدا وما يخالطوا حدا، والمصطلح السائد اللي عم بتعلموه هو التباعد، المباعدة، هاي يعني الديستانسينج، الايسوليشن. قد ايه هذا رح يصير عند فئة معينة من الأطفال هو الإشي اللي راكب في مخهم، اللي يعني حاسين عم بتعلموا إنه هذا هو الصح. قد ايه رح تيجي تحكي بعد ما يخلص هذا الموضوع كله إنه تعالوا بدنا نمحي كل إشي علمناكم إياه، ارجعوا سلموا على أصحابكم، ارجعوا اعبطوا الناس، ارجعوا بوسوا حدا. قد ايه عم نفكر بأثر اللي عم بيصير بالأولاد الصغار اللي عم بتعلموا مصطلحات مش بس كلمات، لا عم تتجسد بممارستهم. هذا إشي كتير مرعبني. أنا باي ذا واي بأول الكورونا أول أسبوعين صابتني كآبة رهيبة، يعني كنت بس عم ببكي وزعلانة على الناس اللي عم بتموت أو الناس اللي عم تنصاب وعم بتعاني، بس بنفس الوقت كان في جانب شخصي من الموضوع. أنا بنتي عرسها التغى بهاي الفترة، وكان كل حدا بفكر إنه أنا زعلانة عشان عرسها التغى. أنا مو عشان هيك كنت زعلانة. في شعور اكتشفت طبعا بعدين بعد ما طلعت من هاي الحالة القاهرة إنه الإنسان بحب يشعر إنه عنده شوية سيطرة على الإشي اللي بحبه، وهذا انفقد. وما كنت بلاقي كلمات بتعبر عن شعوري. وبرضه إذا بدي أرجع أحكي يعني إنه شو تافهة زعلانة عشان عرس بنتها التغى، مش هاي القصة إني أنا حاسة كنت إنه ما في عندي أي تمكن من إني أسيطر على أي تفصيل بحياتي لدقيقة لقدام، لأنه كل إشي رهن اللي عم بيصير، وفيش كلمة تعبر أو كلمات تعبر عن هذا الشعور. أخذني فترة لما طلعت من حالة الكآبة وقررت إنه أمتلك زمام الأمور وهيك، يعني أحاول يعني ف يعني هاي تداعياتي. أنا أنتوا عم تحكوا أنا عم بفكر بهاي الأشياء، هاي القصص اللي كيف المعنى مش منفصل عن الممارسة، مش منفصل عن الحواس والحس حتى يعني حتى بديت بنكتة إنه أنا اكتشفت إنه زوجي بيحكي بصوت كتير عالي على التليفون، بحس في ضجيج. هذا الإشي ما كنت مدركته بهالصورة المكثفة زي ما تكثف وإحنا قاعدين في البيت.
مثلا واحدة من الأشياء اللي بتزعجني إني عشان أقعد معكم أنا مضطرة أسكر الباب عشان أسمع منيح، وولادي بيحبوا يزقوا ويجوا الشمس إجت طلت بأول هذا فضولا يعني. فكمان هذا مو قادرة أعرف، مو قادرة، يمكن لسه أنا ما عندي توازن نفسي من اللي عم بيصير، إنه أعرف إنه الصالح من الطالح. بس أنا مش حابة الكورونا بكل ما فيها. أنا بدي أبدأ من عند ما انتهت زميلتي سارة وأحكي إنه فعليا التحرر من الكلمات اللي إحنا اكتسبناها هو جد بياخد هذا الوقت، وبعرفش إذا هو بيروح ولا ما بيروحش بالنهاية، وبنضل نعيد كل إشي إحنا اكتسبناه من الأول. قديش الكلمات وتعريفها محددة بتأثرنا وبتشكل شخصياتنا وردود أفعالنا. بجوز المرة الأولى اللي أدركت فيها إنه البداية بتكون من الأطفال واليافعين، وقديش أهمية كل كلمة بتنحكى من ساعة ما دخلت مؤسسة اسمها مؤسسة تامر للتعليم المجتمعي. وبديت من هون أفكفك وأشوف يعني أفكفك حالي كل الأشياء اللي أنا جاي فيها، وأشوف كمان قديش مهم إنه بالقصص بأي شيء بينعطى للأطفال إنه الكلمات نفسها نكون مدركين لها. وبجوز أدركت الإشي أكثر لما قرأت الجزئين تبعون حكايتي مع الكلمات اللي أستاذنا منير عملها. وبجوز الإشي اللي عالق براسي هو تعريف بنت من غزة، بتخيل إنها من غزة بدك أستاذ، للجمال. يا إلهي يومها إنه هيك صفنت مع حالي إنه ولسه كمان كنت جديد أناقشها مع مجموعة شباب يعني هم من 16 ل 18 سنة، وجد عندهم تعريفات محددة لإيش هو الجمال، والتعريفات تتحدد من جد كل سنة شو بتطلع الموضة وإيش الألوان المتاحة، يعني كل الأشياء. يعني في تعريف محدد للإشي، وفي تعريف عند البنت اللي حكت إنه حتى أنا استغربت إنه كيف هي حكت هاي شو اسمه إيش عرفته أيامها الجمال في العقل وفي الكتاب، إشي زي هيك بتذكر مش إنه الجمال مش في وجه، لأن وجهها بتقول كان الكل عارف إنه قبيح، بعدين اكتشفت شوي شوي الناس بيسمعوا لها لما تحكي بحبوا كلماتها وبحبوا أفكارها، فقالت أنا جمالي في كلماتي وأفكاري. مش أحلى من كانوا هدول الكتابين كمان صدم يعني هيك، يعني إشي إضافي بالنسبة لي. يعني بحب كل الكتب لو بصير في سلسلة عن الكلمات كثير بحب أكون موجودة فيها يعني. طيب يلا، ما هو زي ما قلنا هلا بنقدر نعمل واحد مشترك بين كل اللي حابين، كل واحد يجيب كلمة، وزمان خاصة إذا من ثقافات مش عربية زي أمازيغ، زي النوبيين، زي الأكراد، زي سريان، زي الصابئة، يعني شوف هالغنى اللي نعود نتذكر إنه هذا الأحادية في الهوية، إنه كلنا أردنيين، كلنا مصريين، كلنا عرب، كلنا يعني. طب كل حضارتنا كانت دائما متنوعة متعددين. بس يعني ذكرتيني في أفنان البنت اللي من غزة، خسارة لو وقت أخذوا فيديو عنها الطريقة اللي حكت فيها وكذا. يعني لو بدي أحكي قصص مش راح تنتهي، لأنه كمان كان عندي يعني في عندي مشكلة كان بتعريف إنه كان كل اللي حدا النظارة كانت بالنسبة للبنات اللي عندي في المدرسة، حتى إنه حدا مش يعني إنه كانوا بيشوفوا إنه الحدا اللي بيلبس نظارة هو أهبل وكل هدول الأشياء. وانت أدركت إنه النظارة لها تعريف مختلف لما طلعت على بيرزيت، شفت إنه كل اللي بيلبس نظارة هو بينحكى عنه إنه هو نيرد يعني، أو إيش زي مش بالضرورة يكون نيرد يعني، بس يعني لها تعريف تماما مختلف عن التعريف اللي براسي. في كمان قصة لها علاقة بفكرة إنه تضحك في وجه حدا، كانوا بيحكوا لي إنه ما تضحكي يعني ما تبتسميش لأي إشي، يعني مش لأي إشي بس إنه ضلكيش تبتسمي يعني إنه فاتحة تمك وبتضحكي بس يعني. طب ليش؟ لأنه عيب البنت لازم يكون في لها شخصية محددة، في لها يعني
بعدين لما فتت الجامعة حسيت إنه شوي تحررت من الأشياء، فصرت أضحك مع صحباتي، يعني أضحك على أي موقف وشي زي هيك. ففي بنت ضلت بذكر إنه ضلت في ساحة العلوم، ضلت موجودة بهاي الساحة مدة سنة، تطلع علي وأنا جاي وطالعة من محاضراتي وبتضحك معي. فمرة أنا رحت عندها وبحكي لها إنه بس لو سمحتي إنه يعني ليه بتضحكي، ليه بتبتسمي لي؟ فبتحكي لي بتعرفي إنه أنت حدا بيجيب التفاؤل. أنا وأنت طالعة وبتطلع عليك وأنت تبتسمي كل يوم، بقعد بهذا المكان لمدة سنة كاملة وهي تقعد بمكان بس عشان تشوفني. كان بالنسبة لي تغيير كامل، بدي أضحك طول الوقت، بدي أضحك يعني ممكن يعني مش عارفة، بس غيرت لي المفهوم كامل. يعني حسيت إنه هيك زي كان كل مرة كان بيجيني كف إنه خلص كبي كل الأشياء اللي أنت طالعة فيها يعني أبصر. بس صدقني هي بتضلها أسرتنا، يعني في كل محل بتروح عليه بتحاول إنه تهدم إشي قديم، يعني مش عارف. انا وانا بسمعكم شريط ذكريات كده بتاع حياتي بيعدي كده من قدامي. انا كنت شخص لا اجيد الكلام، كنت صامتة دائما يعني. بس لما كنت بحكي كان انطباعات الناس اللي حواليا بتقول انت بتحكي كويس، يعني بتتكلموا كويس، تجيد استخدام الكلمات. وهناك بعض المفردات والكلمات بتكون ثقيلة على القلب ثم ثقيلة على العقل لفهمها. يعني أنا بتعامل دايما مع الأطفال، فبحس إن مفرداتهم وكلماتهم هي الأسهل وهي الأقرب إلي. لا يجيدون الاصطناع في المفردات ولا يستخدمونها، يعني بيبحثوا عن الكلمات بتاعتهم بالفطرة. مش بيفكروا هم هيقولوا ايه دلوقتي، لا هم على طول كلماتهم حاضرة، مفرداتهم حاضرة. فعندي أنا حاجز بينه وبين المفردات الثقيلة التي لا يستوعبها قلبي ولا عقلي. لما بتكلم مع الأولاد الصغيرين بعرف أتكلم معاهم كويس أكتر ما أنا بتكلم مع الكبار. يعني أجيد الحكي مع الصغار أكتر من الكبار. يمكن عشان مش بدور كتير على كلمات عشان أقولها، لا أنا كلماتي برضو بتطلع كده بالفطرة، بكلمات طبيعية، مش بستخدم مفردات كتير. فأنا حاسة إن أنا حياتي كلها مع الأطفال بتخلي مفرداتي شبههم، بقيت شبههم في الكلام يعني. فمش عارفة، أحيانا كتير بقعد في جلسات كتير مع الكبار ما بتكلمش، وما زلت يعني ما بتكلمش كتير يعني. فالنهاردة بس أنا جات لي الجرأة إن أنا أتكلم معاكم النهاردة يعني. وده أقول إنه عن جد صار في عندي كتير شو أحكي من بعد ما سمعت الكل، بس بنفس الوقت حاسة إني بديش أحكي عشان زي كأنه كل قصة من اللي انحكت هي قصة هالقد زخمة وهالقد بتعلم أشياء. فيعني عن جد شكرا إنك بنفسي أستنسخ هاي المجموعة بحياتي على على كتير محلات. تحديدا هيك حكت ناريمان إشي رائع، يعني عن جد شكرا ناريمان. وفكر هذا الإشي بوصف يعني أزمتي. يمكن أنا كأخصائية نفسية واللي هون عم ننقض مع بعض كل مفهوم الذكاء، اللي أنا بس بعد كمان 3 أسابيع لازم أسلم وظيفة بعمل فيها تقييم نفسي عن اختبارات ذكاء الأطفال. وهذا إشي لازم كل سنة نرجع نسلمه. فكل سنة دراسية بنقيس ذكاءات الأطفال وبنرجع بنقرر إذا هن لازم يفوتوا على صف تعلم تطويري، صف خاص، صف عادي، أو يرفعوا للسنة اللي بعدها أو لا. فتخيلوا قد إيه الإشي هيك زي كأنه حدا بطخ حاله بإجره، يعني زي ما بيقولوا. فالإشي كتير بسحب السجادة من تحتيه يعني. هذا إشي عن جد صعب. أنا بفكر الإشي صف هيك أكثر باتجاه بزنس، يعني يا ريت الإشي معلق بس على شركات زي ما حكى مصطفى، أو مثلا على شركات اللي بدها توظف ناس جداد وعم تبحث لحالها عن معايير ذكاء معينة. الإشي عم بصفي بالمدارس على القليل في الداخل الفلسطيني في أرض 48، بما أنه في تبني للنظام التعليمي الأوروبي.
اللي تبنته عمليا السلطات الإسرائيلية، فأنت عم تحكوا على شيء اسمه أخصائيين نفسيين تربويين اللي إحنا موجودين بكل المدارس تقريبا، بكل المدارس، وبنعمل كأنه بشكل دوري كل سنة هاي الاختبارات بس عشان نقرر وين كل طفل يروح. بس عشان تشوفوا بس قد ايش عم باخذ بعد اقتصادي، وزارة التربية كأنه بتحول ميزانيات حسب قديش في طلاب بكل صف تطويري، بكل صف خاص وبكل صف عادي. فالمدرسة بالنسبة لها مربح أكثر إنه يكون في عندها من كل طبقة أكثر من صف تطويري. وهذا بيقول إنه معلم جديدة أو معلمتين جداد لكل صف، وهذا بيقول أدوات جديدة، وهدول الأولاد مع هيك تفرغ أكثر لإلهم وموارد أكثر لإلهم. فبتصفي أنت مثلا عشان يفتحوا صف جديد بدهم 8 طلاب وبيكون في عندك 7 مثلا، فأنت كأخصائي نفسي بجيبوك المدير الطاقم وبيقعدوا يحطوك بمحل إنه أنت لازم تشخص كمان ولد إنه عنده صعوبة معينة، صعوبة سلوكية معينة أو صعوبة ذهنية معينة، عشان هم يحطوه بهذا الصف. بيتضح إنه هو بدهم يحطوه بهذا الصف بس عشان مش عشان هو بحاجة، ولا عشان أي حدا بحاجة، ولا عشان عنده عسر تعلم، بس عشان يفتحوا كمان صف وهو بيقدر يشغل بنت عمه بالتالي. فالإشي كثير جائر وكثير يعني في حد استخدم كلمة قاهر كمان، إنه في طفل رح يعيش كل حياته حامل تصنيف نفسي معين اللي أنت حطيت له إياه، مش عشان هو عن جد هيك، وبعرفش أصلا كل التصنيفات قد هي عن جد هيك يعني. هذا غير إنه طبعا طلعت من هذا المحل وكان بخناقة صعبة، بس تخيلوا قد ايه كل لما تيجي تقول هذا الاشي تشارك فيه اخصائيين نفسيين ثانيين اللي هن زملاء، فبيطلعوا عليك بعين انه انت شو عم بتجيب لنا اي مفاهيم، انه يعني زي بدك تخسرينا شغلنا، يعني انه خلص يعني تعال نمشي الحيط الحيط ونقول يا رب الستر يعني. فبدنا نعطيهم ايش بدهم. وهذا إشي عشان هيك كنت عم بقول إنه بتمنى إنه في من هاي المجموعة بكل المحلات، ويمكن لهيك في هاي مبادرة الأخصائيين النفسيين والمزاولين منير هيك، بس عشان نقدر نفكر عن جد هاي الطريقة النقدية على مهنتنا كمان. لأنه أنا بآمن إنه تحديدا هاي المهنة مهم يكون فيها كل فكرة الطبيعة الشافية، يعني تحديدا النفس البشرية. وبفكر هيك بس نقطة تانية، النقطة اللي هي كتير سريعة بدي أقولها، إنه مشروع الكلمات أنا بفكر ممكن يكون إشي كتير هائل. ما قرأتش كتاب حكايتي مع الكلمات، هلا وإحنا عم نحكي كنت بدور عليه، بس بفكر ممكن يكون إشي كتير هائل وأنا رح أكون معه، لأنه أنا حدا هيك مهووس بالكلمات تقريبا. كل فكرة اللي استوحيتها منك تبع مفهوم الأهالي مقابل مفهوم المواطنين، هيو شغلني ليل نهار ببحث فيه عشان أفهم قد ايه علاقة وطيدة مع ظاهرة القتل اللي عم بتصير، القتل بين أبناء الشعب الواحد كان العنف الاضطهادي بفلسطين. فهذا إشي اللي هو هالقد مهم. ونقطة أخيرة أنا بفكر إنه عن جد لو مفهوم الذكاء، يعني أنا بعرف عن حالي إنه من وقت المدرسة كنت حدا كتير شاطر، وبس أتذكر إني كنت الأولى في الطبقة في الدفعة تبعي، بقول كيف حالك، إنه كنت ببغى، أما هي بس اليوم بعرفها، قبل ما كنتش أعرفها. فالفكرة بس أشوف أقارن حالي مثلا مع رفاقي هيك في حركة سياسية أنا موجودة فيها، في منهم تعاملوا مع حالنا إن هن مش أذكياء كفاية، بس لما نطلع على طبيعة ويكون في عنا معسكر في الطبيعة أو أي عمل اللي هو أكثر هيك ميداني وهيك، بتعقد من القدرة عندهم إنه أنا ممكن أصفن مثلا في هذا المحل لكثير ساعات وما فهمش إيش بنفع نعمل فيه، أو كيف بنفع نسند مثلا طاولة هون ولا ركن نحط فيه أكل، وفجأة بتلاقيهم نصبوا طاجات وبلشوا اللي تعجن واللي يحط عليه نار وأكل. فأنا بقول إنه هم كثير أشطر مني في هاي المحلات. وبشارك مع الأغلب اللي صار عندي المشكلة مع موضوع الرياضيات، لأني أنا كمان بصف 12 بتذكر صار عندي كثير مشكلة بكل موضوع الرياضيات، وفقدت هيك إشي من علاقتي معه. وأنا لليوم هاي 31 سنة بس أخذ قسيمة الراتب، يعني بقدرش أشوف إشي فيه جدول، حتى إذا كلمات عربية بشوفها بجدول مع هيك رقمين يمكن خلص ببطل أقدر أقرأ.
حتى قسيمة الراتب تبعي لما أطلع عليها هيك كل شهر دغري بسكرها، بعرف أقرأ إيش فيها، بعطيها لأختي يعني. بتقول لي إنه أنت بتستحيش على حالك يعني. بقولها جدول بقدرش فجدول وأرقام كمان يعني كثير. وصرت أسمح لحالي أعمل هيك، قبل ما كنتش، وهذا إشي عن جد بتشاركه مع قصص الكل. وبدي أقول إنه تحديدا بهاي اللحظات ببين قديش الذكاء هو إشي مهم أو مش مهم، أو شو يعني ذكاء في أزمة مثل هاي. يعني لما بتطلع على بالصدفة هيك في قدامي زي لوحة فيها تاونشيبس اللي هن هيك زي بيوت الصفيح اللي موجودين في جنوب أفريقيا. معرفش ليه خطر لي كمان هي مش منطقة اللي فيها قبائل، بس بخطر لي التشويه اللي مرقوه جنوب أفريقيا لحتى يتحولوا ل... لبيوت وتاونشيبس اللي بتشبه بنى المستوطنين كأنه. بالرغم من إنه يعني بأفريقيا كان في أنماط معيشة تانية يعني وعلاقة مع الأرض والمكان تانية. فبعد أفكر يعني في هيك مسلسل اللي عم بحضره او كنت احضره، انا كل ما هيك مهووس فيه بالقصص والقتالات والحب الموجود فيه، وانا كتير سحرني فيه علاقة القبيلة بالمكان وبالارض وبكيف بتشافوا وبايش بتطببوا، وعلاقات المجتمعية اللي فيه اشي رائع يعني. ف والإشي كتير يعني خلاني أفكر إنه هلأ بهذا الوقت تحديدا لما كلنا بنعتمد على عالم اللي فيه بدنا نستهلك وبدنا نشتري وبدنا نجيب عشان ناكل عشان نعمل عشان هيك، أكثر ناس أذكياء هلأ هم الناس أصحاب العلاقة مع الأرض ومع حتى التطبب تبعهم هو من المكان ومن الطبيعة. هم أكثر إشي هلأ يعني هون ببين إنه الذكاء هالقد مهم في قدرتنا على إدارة الحياة بهذا الوقت. فعن جد يمكن ولا أي امتحان اي كيو بنفع المرء لهدول الأطفال عايشين بتواصل هالقد مع البيئة أو ياخذوه أصلا هم على محمل الجد، بس بعرف قد إيه هو لازم ناخذه على محمل الجد مقابل عن جد يمكن الفطنة النباهة أو شو بتنفع أنواع الذكاء الثانية. مساء الخير. مساء الفل. ذكرتوني هيك في مراحل هيك حياتي طول هاي الفترة، إنه فترة وأنا صغيرة هيك في البيت بتسمع مصطلحات وكلام بيختلف عن لما تروح على المدرسة، بتسمع مصطلحات تانية برضه، فبتوصل لمرحلة الجامعة برضه بتسمعي مصطلحات تانية، فكل واحد بيفسر يعني الكلمة حسب المرحلة اللي بمر فيها. بس بالنهاية يعني لما تكتشفي إنه طب مين فسر هاي الكلمة، إنه ليش أنتوا هيك فسرتوها، من وين إجا تفسيرها، صحيح ولا لا، طب ليش ما إنه أنا أحط مصطلحات لحالي لفهمي أفكاري، يعني مين فرض علينا هاي التعريف للمصطلحات. فبتحس الواحد إنه هيك شوي بيضيع مع حاله، إنه طب أنا شو أحكي، شو المصطلح المناسب أحكي في هاي الفترة أو بهذا الوقت. بحاجة إن الواحد يكون في مصدر صحيح، أو إنه كتاب معين، أو يعني إيش يكون صح، يعني مش إنه بس نسمع الكلمة ونحكيها زي ما هم حكوها. معلش أنا بدي أضيف كمان على إشي أسرار حكته. قبل الكورونا كنت أشتغل مع أطفال بمنهج غير تعليمي. كان مع الأطفال اللي خاصة اللي عندهم مشاكل سلوكية أو يعني بصفوف خاصة، عندهم صعوبة تعلم أو حركة زايدة أو ADHD أو أشياء كتيرة. فمن ضمن الأشياء اللي كنا نشتغلنا معهم، طبعا هم معروفين للأسف الأولاد هذول يعني منبودين ومعروفين إنهم هم الأطفال اللي يعني متأسفة الأغبياء بين أسرهم، لأنهم هم هيك للأسف كل الطلاب بتعامل معهم والأساتذة كمان بتعامل معهم بهي الطريقة. ف إحنا كنا نعمل معهم ألعاب، هي ألعاب بدها تركيز، بدها سرعة. طبعا الهدف مش الفوز قد ما إنه والله نشوف كيف طريقتهم بالتعامل، تعديل السلوك عن طريق اللعب وكل هاي الأمور. فلاحظت إنه في الطلاب اللي هم المعلمات بيعتبروهم إنهم هم كليا مش شاطرين، مش أذكياء، مش اجتماعيين نهائيا. لما كنا نضرب معهم نعمل معهم الألعاب، اكتشفت يعني إنه عن جد هم قديش في عندهم فطنة، في عندهم تركيز، في عندهم قدرات تاني كتير كبيرة، يعني رائع جدا. يعني حتى البنت أو الولد لما أنت تقول لهم وين ما اشترك يعني أنت قدرت تعملها، بيطلع علي يعني إنه عن جد يعني أنا عن جد شاطر، أنا بقدر أعملها.
فيعني كان يعني حتى شعورهم انه يطلع عليك انه شكرا على هاي الكلمه بس، يعني كلام يعني نظرتهم مرات بتعبر كثير. يعني كنت اشارك المعلمات او المسؤوله المركزه عن الاولاد انه كيف شو شفت منهم شو طلعت، فبقول له انه لاحظت انه يعني وحده او فلان وفلانه هيك كانوا يتجاوبوا بالطريقه هاي، فالمركزه تطلع علي المسؤوله عن الاولاد تطلع علي تقول لي يعني ايش يعني عن جد هاي فلانه انت متاكده؟ بقول لها يعني حتى يعني كانت كثير ايجابيه، كانت كثير يعني بتتفاعل بطريقه كثير رائعه جدا. فللاسف كمان حتى يعني ما بعرف قديش ايجابيه نقول الصفوف الخاصه، بس انه بتصير في وصمه للطفل او للطفله، فبيأثر كثير كمان على نفسيتهم، وانهم هم قد من كل الصفوف. فلما حدا يجي يحكي لهم انه انت عن جد انت جيد انت منيح، كمان بيشعروا انه عن جد انه انا لسه يعني انا عن جد في عندي قدرات بقدر انه امشي. وهي اشكاليه للاسف ان كان بالنطاق التعليمي والمدارس والمعلمات والاداره، انه كيف بحطوا الولد بهذا الضغط، وبشكل عام المناهج بحد ذاتها. انا بس بدي احكي على موضوع الذكاء. عرفتوا هلا احنا يعني نوعا ما تعودنا على هذا الحوار تاع انه نخفف عن الناس سموم فكرة المدرسة وسموم فكرة الشهادة وأهمية الشهادة مشان احنا نعترف فيك كبني آدم، بس ما كنا نقدر نصارح الناس بنفس الطريقة بما يخص العمل. يعني أنا مثلا لما كنت دائما ألاقي ناس إنه شايف العمل هو جزء أساسي من حياته، هو جزء لتعريفه بحياته، فبيجي بيقول لك مين أنت؟ بيقول لك أنا مدير كذا. مين أنت؟ بيقول لك أنا بشتغل بالجامعة كذا أو بالشركة اللي كذا. فهلا هذول الأشخاص اللي كان جزء كبير من تعريفهم هو وين بيشتغلوا، هلا رح يرجعوا يوقعوا بمشكلة ثانية بناء على جشع صاحب البلطة زي ما بتحكي يا منير، وجشعوا بالتعامل مع هذا الموضوع. يعني كورونا أفقدنا الزمن. يعني الجميل بالكورونا إنه أفقدك الإحساس بالزمن، وعطيت الإحساس بالزمن قيمته، إنك أنت يعني أوكي وراح اسبوع وراح اسبوعين، بالاخير حياتي بقيسها شو تصنع جواتي، مش بانه كم ساعه قضيت وانا بعمل هيك. هلا مثل هيك ديفينيشن ممكن الناس عم تفهم، بس انا هلا مشكلتنا انه احنا لما ببلش بناء على جشع هدول الناس اللي ما عرفوا يديروا العالم، او بالعكس استغلوا الفوضى ليخلقوا فوضى بزياده، المسكين الشخص اللي بيشتغل او بيعمل والعمل هو تعريفه لذاته، هذا كيف هلا بده اذا بده يفل من موضوع العمل بده يوقع بموضوع الشهاده، فهو بده زي ما حكينا اللي سمع كلمه على نظاره او على اتهام انه نيرد او كذا قعد سنين ليحاول يطلع منها. فكيف هلا هذول اللي سقطوا في ممكن في ناس معتبر نفسه كان انه عم بنجز بالعمل كثير، فهذا كيف هلا بده يرجع يرمم ذاته انه مش موضوعي انه انا كان عندي نقص سيرتيفيكت ونقص علم، ولا موضوعي انه انا كان عندي مشكله بالانتاجيه وما احسن، ولكن هي قد ايه انا واعي للي كنت انا فيه. المشكله ببساطه انه انت بقبل ما كنت تقدر تحكي، ليه؟ لانه يعني خلص ما بدك تبين انك عم تسلبه هاي البريفيليج اللي هو مبسوط فيها. فانا لو بدي ادور على كلمه بهذا الزمن لاقدر اعيش فيها الفتره الجاي بتعاملي مع الناس، اني سامعيني صح؟ سامعين. هي بدي كلمه بدل بطاله. يعني انا صراحه مش قادر استحمل كلمة بطالة وكلمة وربطها بنسب. يعني أنا هاي فكرة البطالة مش قادر لأنه بالأخير يعني أتوقع إنه إحنا يعني أنا حاب إني ألاقي بديل لهاي الكلمة، لأنه مرض، هذا مرض خطير إنه ينتشر مثل هيك مفهوم
عند الناس، والناس تطلع وتوقف على الدور وتحكي أنا عاطل. يعني راح يصير واحد بينزل وبيروح على الضمان على السوشيال سيكيورتي وبيقول يا جماعة أنا عاطل. فبتخيل يعني احنا بننادي على الطبيعة الشافية انها تقدر تلهمنا بمصطلحات ثانية كمان. الملاحظة الوحيدة اللي حابب حكيت أنا أظن عنها المرة الماضية أو اللي قبلها، إن نفرق ما بين المعنى والتعريف. يعني لما نجي نقول مثلا الكثافة هي الكتلة على الحجم، هذا تعريف. بحكيش الواحد لا أحاسيس ولا بحكي شو رايه ولا اجتهاد ولا كل ما هنالك، تعريف. بده يحل مسألة بمسك التعريف وبحله. في إلها معنى ما إلهاش معنى في حياته مش مهم. هلا الإشي اللي ضاع هو كثير مرات بجوز بنخربش بنقول بدي أعرف يعني زي مثلا الذكاء. لما نعرف الذكاء معناه خربنا بيته وبيتنا. بضل هذه الكلمات، كلمات الحياة، كل شخص هو شريك في تكوين معناها، ونضل نركز عليها إنها معنى ومش تعريف. ف التعريف عالم اللي هو عالم لحد كبير بنقدر نقول ميت ثابت، بتعلق في الأغصان. المعنى هو زي الأكل، كل يوم بدنا نتغذى، كل يوم جسمنا لازم يتغذى. لما كل يوم أفكر في كلمات وأعطيها معنى من خلال خبرتي، اجتهادي، تأملي، معناها أنا عم بغذي فكري، بغذي لغتي، بغذي فهمي، بغذي علاقاتي. فالمعنى في رأيي هو كنز الإنسان، والإنسان اللي بغلبش حاله يكون معنى، أولا بكون في نوع من الملل، اثنين ذهنه بكون خلص واقف. المعنى هو جوهر الحيوية الذهنية، الثقافية، الفنية، الأدبية، التعبيرية، الاجتماعية، الروحية، الوجدانية. فالمعنى يعني ممكن في مرة من المرة، عشان هيك أنا قلت إنه قديش حلو إذا عملنا قاموس بعد شهرين 3 5 اللي هو، وكل واحد يجيب كلمة من ثقافته اللي لقاها غذته، شفته، أحيته، ويصير عندنا مش بس الكلمة اللي بنتعلمها جديد، وإنما هذه الكلمة ما هي بتعكس ثقافة، والثقافة هي البوتقة تبع المعاني. لأن في الثقافة كمان في فعل طول الوقت. أصلا كلمة ثقفة معناها صقلة، جعله حادا، معناه كل واحد هذا دوره. فلما يكون معاني عم بسخل فكره، بسخل معاني، بسخل كلماته، بسخل تعبيره، علاقاته، وعلاقاته مع الطبيعة، وعلاقاته مع الحضارة، وعلاقاته مع التعددية، وكل هذه الأشياء. فيعني حبيت أركز على إنه التعريف قدر الإمكان نخفف من استعماله في الحياة، وعن جد نعاود نطلع على المعنى هو روح الحياة. بس يعني برضو المرة الماضية حكينا شوي عن معنى التعلم، بس ما بنقدر نحكي عن معنى التعليم، لأنه التعليم جهاز ثابت قاسي، حتى لما يسمح بأن الواحد يغير ويبدل، بس بضله ضمن هالبوتقة اللي ممنوع يطلع منها. التعلم هو عن جد
جوهر التحرر. لما يعني كثير مرات لما الأطفال يسألوا بيبقوا إما شايفين نمط أو بيبحثوا عن معنى. ف فيش حدا يعني هيك طفل صغير بفكر يعني يعرف. تعرف كلكم القصة اللي دائما بحكيها، شو النقطة بتعني إلك؟ معنى نقطة. والبنت اللي عمرها 7 سنين قالت دويرة بلا خزر. فيعني في رأيي هذه حيوية تخيلية هائلة. فالمعنى دائما شيء يعني فيش ما بعرفش عن مدرسة ولا عن جامعة ولا عن مؤسسة ولا عن أي شيء اللي بركز على أنت شريك في تكوين المعنى. ونضل نذكر الصغار، وإذا شفنا عملوا معنى جديد لشيء نقول ننبههم إنه هذه شغلة كتير حلوة اللي حكيتها أو اللي عملتها. نعود إن شوي نرجع المعنى لجوهر حياة الإنسان والأطفال، بدءا بالأطفال خاصة. المعنى إذا بقول الواحد يعني لما بكون زعلان بيجي بقول مش شايف معنى لحياتي، يعني بعبر عنها إنه شو هالحياة، مش شايف إلها معنى. وعن جد لما يشعر هيك الواحد إنه فيش معنى، بتبقى حياته شوية يعني ما مصدق يخلص منها الواحد. وعشان هيك مرات بجوز الانتحار، كمية الانتحار تجي في المحلات اللي يعني زي ما بيقولوا مثلا في السويد في فترة من الفترات أو لحد هلا ما بعرف، يعني نسبة عالية. لما الواحد يكون معنى كل يوم كأنه عم بغذي وجوده وحيوية وجوده وإنه مبسوط مع حاله. أنا كنت بدي أضيف شغلة هيك لما كنت تحكي منير على موضوع المعنى. كمان أنا حابة أشارك قديش إنه كمان المعنى مش ثابت. يعني أنا طبعا يعني زمان لا زي الأكل بالضبط. فكل مرة كل ما بمرق بتجارب مختلفة المعنى الشيء بضلوا يتغير عندي. وقديش بحس براحة نفسية لما بتغير، مش بحس بتعب. يعني بالعكس بحس إني قادرة أشكل معنى وقادرة أكون متصالحة معاه أكتر. فكتير في كلمات في حياتي ومواقف تماماً معانيها تغيرت، خصوصاً لما صرت أحس إنه أنا إلي قيمة بتشكيل معنى هاي الكلمات أو هاي المواقف. وبعرفش بتشكيل المعنى بحس بتيجي الحكمة كليا مرتبطة فيها، كتير مرتبطة فيها. لا بحسها إشي كتير جميل. بس إذا بدي أجي بطلع على حالي خلال السنين اللي مرقت، يعني إذا أجي أطلع على المدرسة والجامعة ما كنتش أشكل معنى بالأشياء، كنت أحفظ الأشياء وأرجع أعيدها. ومؤخراً والسنين اللي يعني الأخيرة كتير حسيت قديش تأثيرها حلو علي. بشارك كده انه في كتاب اسمه مش هو اسمه بالانجليزي فهقول اسمه بالانجليزي، اسمه Pluriverse Post Development Dictionary. فانه يعني انه بدل يونيفرس، انه بدل عالم واحد موحد فيه يعني انه زي معايير واحده لكل شيء، انه عوالم متعدده. والكتاب الحقيقه اشتغل عليه مجموعه ناس من حتت مختلفه كتير جدا من العالم، وبيحاول يلاقي معاني مختلفه من ثقافات مختلفه. وكان مزعج جدا بالنسبه لي بصراحه انه كتاب 400 صفحه وما فيهوش غير مثلا معنى واحد او 2 بالكتير قوي اللي من المنطقه اللي احنا بنعيش فيها، من الافق اللي احنا بنعيش فيه زي ما بتسميه منير، انه الافق الحضاري. ويمكن كمان جايه حتى من المنظور يعني برضو الاسلامي، لا هو من الضروره من الثقافه العربيه الواسعه ولا زي ما بتقول من الامازيغ او النوبيه او غيره او غيره. فانه فعلا محتاجين نشتغل على حاجه لينا وللناس اللي من الافق الحضاري اللي هنا ده.
عشان يبقى في فعلا معنى خاص من هنا، لانه حقيقي الاحساس بانه يعني بتحضرني بصراحه كلمه بالانجليزي بس فكره being torn apart دي، انه مش يعني دايما يا منير انت بتدعونا ازاي ممكن نبقى عاملين زي البرجل، رجل ثابته وغارزه في الارض ورجل تانية متصله بالعالم. في اللحظه دي انا محتاجه اشتغل على حاجه زي اللي انت بتقول عليها دي، ان احنا نشتغل على حاجه فيها معانينا احنا، لانه في اللحظه دي انا مش قادره احس بالاحساس بتاع البرجل قد ما قادره احس بالاحساس بتاع التمزق، انه في حاجات متناقضه ما بين تواصلي في العالم وما بين وجودي هنا في المنطقه دي وحبي ليها نقدر نقول قاموس ذو افق حضاري. ايوه شكرا. قاموس ذو افق حضاري، واللي فيه كل الحضارات اللي عم موجوده عندنا تبين.